الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا رزاق يا وهاب، يا رزاق يا وهاب، يا رزاق يا وهاب. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو